مرحبا، اليوم عندنا معلومات عن شراب توسليت. هاي المعلومات إن شاء الله راح تفيدكم، معلومات بسيطة، المعلومات الأساسية عن هذا الشراب لازم تعرفونها. أولا، شنو استخدامات هذا العلاج؟ هذا العلاج يستخدم لعلاج مشاكل الحساسية والحكة والإحمرار والعطاس والرشح والكح والبلغم وتحسس العين. بالنسبة لاستخداماته يصير للأطفال والكبار. بالنسبة لاستخدامه تقريبا من 6 سنوات فما فوق، يقدر يستخدمونه 5 سي 3 مرات بيوم. يتكون من 3 مواد اللي هي الجليسيرين مثل ما تشوفون. هاي أول مادة هي تفيد للبلغم والطاردة للبلغم ومقشع. المادة الثانية هي الكلورفينارمين اللي هي مادة من الحساسية وعطاس ورشح. المادة الثالثة فينايلفرين هي مادة مال احتقان الأنف واحتقان الصدر واحتقان القصبات الهوائية، يعني اكو مشكلة احتقان سببها الإفرازات راح يفتح لك هاي القصبات. بالنسبة لاستخدامه أقل من 5 سنوات الأفضل تستشير الصيدلاني أو الطبيب حتى يحدد لك الجرعة حسب العمر. هي غالبا